احنا ما نقدروا نقولوا شيء، ما نقدروا نقولوا حتى شيء. الرئيس الفيدرالية هو اللي ياخذ القرار. يعني استقبلتوا شوية سي رداتي؟ شوية، ما بصح لا نشوفوا مع الرئيس هو صح، ها نقدروا نعاونوه ونشوفوا كيفاش. عندكم profil المدرب اللي حيكون؟ les profils كاين بزاف، راك عارف les profils، كل واحد يقول لك انا من عندي، هي كل شيء في دراهم، ال contrat ودراهم بزاف ومن بعد يهرب لك. ما نقدروا نعرفوا شحال قائمة فيها؟ لا ما نقدرش نقول لك شيء. مسيو معوش، واش تمد le football algérien لهاد 2024 un message les jeunes؟ نعم، non، message les jeunes، شوفي les jeunes لازم يخدموا خدمة، يخدموا قليل. خدمنا احنا بزاف، كل لاعبين قدامى كنا نخدموا ما كان عندنا والو، ما يلزمش يقول لك اليوم راك عارفه يخموا حموا بين فيه للفوق ودراهم لا، بشوية بشوية، كاين اللي ينجح كاين اللي ما ينجحش. حنا نتمناو الشبيبة وكل تاعنا تنجح ان شاء الله. ما هوش غير كره القدم، ماهيش غير كره القدم، كاين بزاف صوالح، كاين بزاف، y a beaucoup de disciplines وين يقدر هو يخير باش يسمع الدراهم بزاف voilà. هذه الله يسلمك.